جينا اليوم امام المحكمة باش نديروا واحد الوقفة احتجاجية نستنكروا فيها الامر اللي قام به هولاكو المسمى بهولاكو، لانه يعني عير تلقيناه بواحد الغضب وبواحد القرحه. ما بغيناش يعير، يعني يعير، يعني راه حنا جديدة. انا كنستنكر هذا الامر اللي تجرأ على هاد الرجال، يعني هاد السيد المسمى هولاكو، اللي للاسف الشديد بغى يطلع نسبه المشاهدة ديالته على كرامة المواطن المغربي. حنا انا بعدا كنستنكر هذا الامر هذا. نتمناو من السلطات ان ياخذوا ال page ديال هولاكو اللي كان اتهم فيها الجديوتيين وبنساء بالعاهرات. حنا كنستنكروا هذا الشيء وما نقبلوش في بلادنا، هذا الشيء ماشي ديالنا حنا. واليوم راه توضعت شكاية، مجموع من الجمعيات تحطات شكاية، الشكاية في ايادي نزيهة في القضاء اللي كنثيقوا فيه. كنطالبوا جميع الاخوان كجمعيات اللي تقدموا بشكايه ضد هذا المدعو هولاكو اللي طاول على وقذف وسب في اعراض ديال هذه، كانت بالنسبة تعتبر اهانه في حق الشكاية مجموعة من الجمعيات اللي غادي شكاية للمحكمة الابتدائية والوكيل الملك، لان ردا على هذاك الفيديو اللي خرج في التواصل الاجتماعي اللي صاحبه هولاكو. نحن ما كرضوش بنات المغرب ولا الناس ديال المغرب، رجال المغرب راهم في خط احمر، لان الحمد لله كنشوفوا حنايا ديال المغرب.